انا راه شوية غنصوني النيف اكريد والنصيري والدراري مساكن اللي كنعرفهم، صحابي دابا هما صحابي كنبغيهم كاملين، ولكن ما يجونيش واحد واحد. صحابي عن بعد واللي شرف ليا، ماشي زعما هما اللي تبارك الله شوفين واصلين بونو راه تبارك الله راه كاردا في كامب نو، تكاردي في كامب نو باش يحفزوهم ويدويو معاهم، راه تبارك الله ويفكرونا في الملحمة ديال 2022 التاريخية، وباش اللعابه ال moral يطلع. هذه هي الخطة اللي غندير بها، غنستاهل بها. هادشي اللي بان ليا. خسرنا صاحبي، خسرنا 4-1، بقى فيا الحال اصاحبي. باز الرؤساء اصاحبي، حتى بحال لي انا ما عرفت زقلت، بحال اللي زقلت 3 بينالتيات. اللي كيقول لي انا ارحل، هذه كل هذه ما لعبتش، كل لعبت كون راه علم الله بديتو تقولوا انا في السطح بارك ما مشيتش وبديتو عليا ارحل. راه ما رحلتش انا، راه في السطح. كون مشينا للطاليان بعدا وانا راه الدراري في السطح، فين ارحل؟ ارحل رجع للحبس، راه الدار انا ولا الحبس. اضحك معاك. هذيك الشهر انا راه الدار ما كنسافر ما والو. قالوا لي اوكي ندير فيها الثلج، قلت لهم اللهم لك الحمد. يصاحبوني غنمشي، قلت لهم اللهم لك الحمد الخير هذا. حتى انا راه كنبقى بارك هنا، اش من ارحل؟ اللي باقي يقول ارحل غنتخاصم معاه ولا ندعي عليه، والله تندعي عليه اقسم بالله. صافي خليونا خدامين، سوا خليوهم تصبروا عليا حتى الماتش الثالث، صبروا حتى الماتش الثالث وغيكون خير. راه الدراري راه شتو هضروا زوين، الراقب وصوفا قال لك حنا نسد كل موقف. نبيل ديرار بواحد النسبة ديال 77% غيرجع. راه المنتخب جاية حلاوة صاحبي، ها انتم زربانين اصاحبي. بلاتي نذكركم اوليدي ما تفرجتوش 2022 الارجنتين خسرت، قول لي ضد من؟ ضد السعودية ودات كاس العالم. عمركم ما تبقاو تقولوا هاد الهضرة. فرنسا الصبليون في 2010 خسرت ضد سويسرا وربحت الشيلي بزز بواحد ودازت ودات كاس العالم. اما عمركم ما تبقاو تستاهنوا صاحبي شي فرقه اللي ما عمركم. وجده العام اللي فات الماتش الاول في البطولة خسرت، هبطت لل deuxième série هاد العام. عمركم ما تبقاو صاحبي تبغيو تستاهنوا بشي فريق ولا، اقسم بالله اقسم بالله تتايق انا غنديو هاد البطولة. يلا نتوما ياك كضحكوا كتبغيو تمرمنوا، والله يا خويا تتايق هاد البطولة غنديوها. نتوما مشيتو تفرجتوا في الماتش ومشيتو بديتو تضحكوا مشيتو. انا راه عاودتو في التلفازه عندي وشفت نقاط القوة عندنا كثيرة، الملف فيه ثغرات غيتقبل في النقد، شي مني غيعاودوا يتجمعوا يعاودوا يتقادوا داكشي. اقسم بالله حتى غتكون الامور مزيانه. انا قبيلة كنت كنستغرب زكريا حدراف كان كيدخل الوسط، مجيد الخير غتكون عندي معاه مفاوضات اللي هي صارمة باش غندوي معاه ونقول ليه علاش يكون هذا قبيلة وراه موجد ليه كلشي. ومازال غنصوني لذاك الدري اللي كيدير المغرب concept في كاس افريقيا وكاس العالم، ها كيمشي والنش هذاك غنصوني ليه باش يوقف لي على نقاط القوة والضعف. عطيوني انستغرام ديالو صيفطوه ليا دابا، انا خاصني نعتقل الموقف. التيتانيك كيغرق، راه انا هو القبطان، خاصني نتحرك ندوي مع اللعابه يطلعوا لي ال moral الدراري تبارك الله، وبونو يدوي مع الجول باش تبارك الله يعطيه واحد القوة ونشوفوا كي نديرو. انا دابا راه واحد، انا راه هو الرئيس، تصاحبوني كنتفرج صافي اصاحبي وليو تحترموا شوية. انا دابا غنصوني لهداك، والو واش يطرا اكثر من داكشي اللي طرا. دابا غنصوني ليه. بركة من الضحك الدراري، بركة من الضحك اللي عطا الله عطاه. غنجمع معاكم الكر، والله تنجمع معاكم الكر بالله. دابا هذاك streamer د كولومبي راه خارج كيدور في الطاليان، راه الدراري راه غنبدا نقول شي هضره غنبدا نبكي. هذاك streamer الكولومبي رابحني بربعه وخارج كيدور في ميلانو في طورينو، وانا خاسر بربعه وبارك في السطح والظلمة وشاعله لونجليت وساكت. وخوتي نتوما راه نتصرفكم ونبوسكم وسمحوا لي ونبدا نبكي. وتا صاحبي طالع بينا سيدي ربي، راه باغي غير نموت انا، راه باغي غير نموت. وكنديروا لكم stream وكتقول لي ارحل ارحل. سعيد بكيتي سعيد نصير، علاش غنمشي؟ خسرنا الماتش الاول ب4-1 ماشي مشكل اصاحبي. يلا خرجنا، يلا خارج. والله الا صاحبي الدراري بعض المرات كداو طبزو صافي شي هضره كتقولوها ما كايناش. مالو تا هو هذا؟ هو. السلام عليكم خويا محمد الغزال، كي داير؟ نهار كبير هذا وما كرهتش اخويا شي تبارك الله تفيدني. امشي رئيس هذا راه تيلف تيقلب على خدمة. السلام عليكم خويا محمد الغزال، كي داير اخويا؟ كي غادي مع الوقت؟ الحمد لله الامور زوينه، الله ييسر لك. بغيت شي استشاره، كي جاك الماتش قبيلة؟ انا رئيس ديال الفرقة قبيلة ديال المنتخب تبارك الله، كي جاك؟ واش بان لك شي نقط ضعف ولا شي نقط قوة؟ ولا بغينا نستافدوا شوية اخويا محمد. نعيش كون غير خلاها البوصوفه، رجعنا لنفس القصة اللي كانت في 2019. شنو السبب اللي خلى الفريق الممثل ديال ال drapeau المغربي خسر مع كولومبيا بحصة؟ ماشي مشكل، ماشي مشكل. واش باقي شي امل باش ندوزو؟ سؤال مهم وهو علاش الرئيس ديال الفريق ديالهم streamer هبط من المنصة وحنا ما ديالنا كتعلق بثلاثة د الحوايج. اول مشكلة العنصر ديال الانسجام، الدراري ما منسجمينش، وخير دليل هو بوصوفه جات البارح في الليل ما بريباراش مع الفرقة، و بطبيعة الحال ما تكونش عندك انسجام. ثاني مشكلة وهو اللاعب الفردي، اللاعب ولا كيبدا يدوي معايا شي واحد كنديرو كاين في اللاعب الفردي، وهذه حتى هي لا درنا لها صيله مع الانسجام فكتكمل راسها. مشكلة اخرى الثالثة اللي هي عندها علاقة بالجهل ديالنا القواعد ديال هذه الرياضة هذه، ما عارفينش القواعد ديالها وغير لاعبين غير هكاك. عكس كولومبيا شفناهم لاعبين بمشروع لاعب، كولومبيا لاعبين عطش. غنشوف ان شاء الله الا بغى يستشر معانا ندويو معاه جاوبوا.